على كل في حي من احياء دمشق التراثي اسمه سوق ساروجة في جامع اسمه جامع الورد كان يخطب به المفتي العام كان رجل صالح قديما القصة قديمة جدا فهذا الخطيب خطيب هذا المسجد راى رسول الله في المنام وليس من عادة ان اروي المنامات الا لانه هذا المنام متميز قال له النبي الكريم لخطيب هذا المسجد قل لجارك فلان إنه رفيقي في الجنة فهذا الخطيب يعني تألم تأثر تأثرا بالغا هو دراسات وعلم وفهم وتجويد وقرآن وخطابة هذا جاره بقال فذهب إليه وقال له لك عندي بشارة من رسول الله ولكنني والله لن أقولها لك إلا إذا أخبرتني ماذا فعلت مع ربك رفض أن يقول شيئاً، بعد إلحاح منقطع النظير ذكر، قال له تزوجت امرأة وفي الشهر الخامس من زواجي كان حملها في الشهر التاسع، إذاً هذا الجنين ليس منه، وبإمكاني أن أطلقها، وأن أسحقها، وأن أفضحها، والدولة معي، والشريعة معي، وأهلها معي، ابنتهم زانية لكن أردت أن أحملها على التوبة فجاء بولاده في الليل ولدت وحمل المولود تحت عباءته ووقف أمام جامع الورد إلى أن نوى الإمام الصلاة فرض الصلاة ما في حدا فدخل إلى المسجد وضع الجني المولود وراء الباب <applause> والتحق بالمصلين فلما انتهت الصلاة بكى هذا المولود فاستغرب الناس وتحلقوا حوله وتأخر حتى تأكد أن معظم المصلين تحلقوا حول هذا المولود فاقترب منهم قال خير ما القصة قال تعال انظر لقيط قال أعطوني إياه أنا أكفله أخذه أمام الحي بأكمله على أنه لقيط فأنا علقت على هذه القصة قول الله عز وجل: ان الله يامر بالعدل والاحسان، فالعدل قسري، الاحسان طوعي، بس هذا نقل امراه من ان تفضح بل قد تقتل لانها زانيه، وجعلها امراه صالحه بهذه الطريقه، فلذلك اقول دائما في حالات دقيقه جدا الاحسان يفوق العدل، اذكر قصه في موظف